अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाजरीन, आज हम पढ़ेंगे सूरतुल गाशिया का पहला सबक तजवीद के साथ इंशाअल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सूरतुल गाशिया मक्किया। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हल अताका हल अताका हल अताका حديث الغاشية حديث الغاشية حديث الغاشية هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ وجوه يومئذ وجوه يومئذ خاشعة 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 وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة عاملة ناصبة عاملة ناصبة تصلى نارا تصلى نارا تصلى نارا حامية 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 تصلى نارا حامية تسقى من تسقى من تسقى من عين آنية عين آنية عين آنية تسقى من عين آنية ليس لهم ليس لهم ليس لهم طعام إلا طعام إلا طعام إلا من ضريع من ضريع من ضريع ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن لا يسمن لا يسمن ولا يغني ولا يغني ولا يغني من جوع من جوع من جوع لا يسمن ولا يغني من جوع. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. صدق الله العظيم.